السلام عليكم البنات، كيف ما كتشوفوا معايا اليوم ان شاء الله غنخدم معكم الموديل اللي tendance دابا حاليا، ensemble بالسروال اللي غيكونوا فيه الصدايف، يعني موديل بالقطعه bretelles وغتكون فيه صدايف. مهم نسميو كعنوان ensemble بالقطعه bretelles بالصدايف. اول حاجة غنطويو الثوب على جوج بحال ما هكا او ال papier. هاد الموديل ضروري ما كنحتاجو فيه ال papier. كيف ما كتشوفوا معايا هنا غنخدم بعبار صغير حوالي 10 سنين تقريبا، بنيته 10 سنين. في التقويره غناخذ 6 سنتيم وغنهبط 2 سنتيم، قلنا على حساب بنيته صغيرة. اما الكبار راه كناخذوا 7 على 3 سنتيم. بالنسبة للكتاف غادي ناخذ 16 سنتيم وغنهبط 2 سنتيم. بطبيعة الحال هنا غنخدم بال cintré كيف ما قلت لكم في اول حصة. اي موديل كنبغيو نخدموه كنحتاجو فيه ال cintré، كيبقى هو يعني علاش كنسميوه ال patronage الاساسي، لانه هو موديل بصراحة ال cintré هو اللي كنخدم من خلاله كاع les modèles. بالنسبة للصدر عندنا فيه 20 سنتيم. بطبيعة الحال الاخوات انا قلت لكم 10 سنين، ولكن راه les tailles ديال الوليدات كيختلفوا. كاين تبارك الله اللي مثلا عامر، كاين اللي ضعيف. هنايا من الاحسن تاخذوا العبارات من الاحسن، لان القياس ما مقاتش. بالنسبة للتركيزه الاخوات البنيته هنا عندها 19 سنتيم. شوية غناخدو طول الامام. عافاك اختي طفي la machine. طول الامام 33، وبالنسبة للحزام 19. ارتفاع الوسط عندها 17. وبالنسبة للوسط عندنا فيه نقص شوية، نخليه 23 لان الموديل ما كيجيش عريض بزاف. بالنسبة للطول تقريبا غناخد فيه كنظن 62 مناسب، او العبار اللي خديت déjà انا فصلته في الثوب، déjà بديتو في الثوب. عاد ذكرت انني خاصني نصورو لكم. نحاول نخدم بهذا الطول هذا اللي خديت هنايا، لا 64. هنا بالنسبة للجلال هذا الموديل هذا ما كيمشيش عريض بزاف، كيهبط نيشان، يعني تقريبا غادي ناخذ في الجلال ما كيجيش عريض، لا لاحظتوا راه هابط نيشان تقريبا 26. او جلال عنده علاقة بال taille ديال البنيته. مهم الموديل ما كيجيش évasé. هنا خدمنا كيف ما شفتوا cintré عادي. هنا غنديروا هذيك الطليعة اللي دائما تنديروها باش ما كيجيش موديل مجمع. تقريبا هنا شي 2 سنتيم غادي نقطعها البنات باش نزيد نشرح لكم اكثر، او نخليو هذه déjà انا مقطعه الموديل ها هو باش ما نضيعوش الوقت. ها نتوما déjà مقطعه انايا الظهر، احتفظوا به ونحل هذه. البنات هنا غادي ناخذ المنتصف ديال الكتاف، انتبهوا معايا، المنتصف ديال الكتاف. هاد القطعة كتسمى bretelle، عقلوا عليها مزيان، حيت هاد القطعة bretelle ممكن طبق مثلا في les manteaux، مثلا في كسيوات كتقطع وتعاود تخيط، ولكن هنا الهدف من القطعة ديال هاد ال bretelle هادي باش غنديرو حنا ديك الزيادة ديال الصديف. وهنا غنهبطو نيشان. البنات مقيس مقص مقص حيت غنقطع. عرفتي شنو درت؟ لا حيت قريت ديك العبارة ديال ديك الطويلة مزيان. نعم لا باقي واللي غنزيد دابا. باش نوضح لكم اكثر، مني تنقطعو بحال هكا، نحاول نحيد هادي باش ما ندوخكمش. حيدات شنو درت؟ جيت خديت هادي غنحلها من الفنيت باش نوضح لكم اكثر، حيت déjà خدمتها البارح، اما راه طبقتها في الثوب مباشرة معكم باش تفهموني اكثر. جيت خديت الثوب بحال هكا ياك، حطيت عليه هانتوما بحال هكا. اشنو زدت؟ زدت 4 سنتيم هنا. هاد 4 سنتيم هي ديال دوك الصدايف اللي غادي يتناو يتطواو وغتحط وحده على وحده. هادشي بحال هكا كيف ما درت بالفنيت، كترجعي هادي بحال ما هكا، ترجعي طويها. بطبيعة الحال هاد الربعه هادي يعني الكتاف كيرجع للعبار ديالو، واخا تقطع بهاد الزيادة هادي وهاد الثانية. حنا درنا ديك الزيادة ديال نص سنتيم يعني كيرجع للاصل ديالو. الجهة الاخرى بطبيعة الحال هادي حتى هي كنزيدو فيها 4 سنتيم. ها انتم باش تفهموني اكثر، واللي ما فهمش نعاود نشرح ليه، ما كاين حتى شي مشكل. هنا حطيت الثوب وزدت 4 سنتيم في الثوب وقطعت. كذلك هنا بنفس الطريقة غنبقى نحل حتى هادي باش تفهموني. اللي ما فهمش ما كاين حتى شي مشكل، نعاود نشرح لكم. هانتوما بنفس الطريقة، او صبري هاوي بنفس الطريقة. حتى هنا زدنا 4 سنتيم، يعني هاد 4 هي اللي غتنا بحال دابا. فهمتوا؟ نكمل المرحلة الجاية ديال الفنيت. هنا زدت 4 وهنا زدت 4. اذا دابا هذا ما بقى عنده حتى شي دور. هنا غنشد هادي بحال ما هكا وغنبدا نتني. ومن الاحسن كنفضل ديروها بحال هكا بالفنيت حتى تقادوها، عاد دخلوها la machine باش تجي الخدمة مقاده. وبطبيعة الحال هاد الثوب راه كيتيري، شنو كنديروا ليه باش ما يكرفصناش؟ برافو عليكم، سكوتش مهمة بزاف، لان هاد الثوب هذا الا ما درناش ليه سكوتش، وخاصة ماشي سكوتش البيضاء الكحله، لان شوية غليظة يعني كتحكم لينا في la machine كيدوز مخير، او الصباط ديال البلاستيك. المهم هاد المعلومات مهمة، لان هاد الثوب الا مشيتي تخدمتي مباشرة في سميتو مباشرة في صباط عادي غيسخسخكم، والخدمة كتجي كلها لومبي، كتجي فيها يعني مدرجة بحال هكا. هنا بطبيعة الحال الفنيتي ديرها في الوسط احسن باش تكوني انت غاده في الصباط من هنا مرتاحة. كيف ما قلنا هذا الموديل هذا ممكن انكم تخدموه عباية، يجي حتى لتحت بالنسبة للاخوات المحجبات، اي يقدر يجي طويل علاش لا، كيبقى يعني موديل زوين الصراحة. وكل يطبقوا بالطريقة اللي يعني اللي ارتاح فيها. كنتمنى ان الموديل يكون واضح وتكونوا فهمتوا. بطبيعة الحال غنديروا اعاده للسروال déjà دايرينو، نديرو منه نديرو فيه حتى مراجعه. مازال ما درتوش السروال نتوما؟ صافي مع كتعرفوا ديروا البيت. نتوما ال groupe ديالكم اللي داير، ماشي مشكل. بصراحة هذوك الصدايف الذهبي مع الباج كيعطي واحد اللمعان زوين صراحة، وكيبين حتى الموديل. هو الصراحة الممتع في هذا المجال ديال الخياطة ان في كل مرة كيكون الجديد، يعني ما كتجي فين تملي من واحد الموديل حتى كيخرج موديل اخر. المهم ها نتوما ها الموديل ديالنا بطبيعة الحال كتجي هاد الفتيحه بحال هكا، صديفات، كنفضل الصديفات تجي حتى لهنايا بالنسبة للبنيته. الكتاف ها نتوما كما كتشوفوا راه رجع العبار ديالو بطبيعة الحال. المهم هذا هو الموديل. هنا ما لاحظتوا ما هبطش بال col بزاف، ما هبطش بال col بزاف على حساب انني غندير le col طالع. المهم على حساب في الموديل كاين ال col طالع، هذاك غنخدمو بوحدو عاد غنمونطيه مع هذا ال col هذا. حتى هو نقدر نشرح لكم الطريقة كيفاش كيتخدم هذاك ال col. عطيني شوية ولا صافي نكتفي، صافي نكتفي بهذه ماشي مشكل، صافي خليها خليها. هانتوما بالنسبة لل col اللي غتمونطا هنايا، اما الكمايم déjà دايرينو. هانتوما بالنسبة لل col هانتوما كنطوي بحال ما هكا، كنعاود نطوي وذكر. هانتوما كنطوي بحال ما هكا ونعاود نطوي. هاد ال poignée هادي كتخدم بنفس الطريقة، وكذلك ال col تا هو بنفس الطريقة بحال ما هكا. هنا بالنسبة لهاد ال col هذا الا بغيتوه مثلا كيعطي داك الشكل ديال انه مجموع على العنق، كتلاقي الظهر مع الامام بحال ما هكا. فين هو الظهر؟ بحال ما هكا نشوف، وكتنقصو تقريبا حتى ل 4 سنتيم. هنا بالنسبة لبنيته صغيرة نكتفيو ب 3 سنتيم باش يجي الا بغيتي ال col يجي مزير على العنق، يعني مجموع. بحال مثلا هنايا غناخذوا العبار بحال ما هكا، هنا كذلك بحال ما هكا. بهاد الطريقة هذه كنخدموا. كونوا متاكدين الا درتوا الباندا في نفس العبار ما كتجيش. هانتوما هنا كتعبري بحال هكا، هنا مثلا 19، انا غنديرها 17 اي بنيته صغيرة، اما الكبار كنديروا ناقص 4 سنتيم باش يلاه يلاه. هنا بطبيعة الحال نتوما هذا ال col هذا كيبان لي هذا ال col طالع، وبالتالي غندير فيه تقريبا شي 7 سنتيم. كيبقى اختياري، كاين اللي بغاة حتى صغيور بحال ما هكا يكتفي يدير حتى 4 سنتيم، كيبقى اختياري. هذا الموديل هذا جاي طالع تقريبا شي 7 سنتيم، وهنا شحال قلنا الاخوات؟ على 17 سنتيم، 17 كان 19 نقصنا 2 سنتيم، او نقدروا نقصوا اكثر نديرو حتى 16 باش يجي مزير على ال col، هاي باش يجي مجموع 16 سنتيم. هنا كيف ما قلت لكم الاخوات بنيته صغيرة 7 سنتيم راه غيجي يعني طالع، وهنا كذلك 7 سنتيم بحال ما هكا. هذه هي طريقته في الخدمة. طبيعة الحال الطريقة ديال المونتاج راه غنخدمها معكم ان شاء الله في la machine. كنفضل في كل وحده الا لقات شي تويب بحال هكا كيتيري، لان واخا نبغيو نطبقوه في popeline ما كيتيريش، ما كيعطيناش داك الشكل اللي حنا باغيين. ها نتوما الطريقة ديال المونتاج نديرو فنيت، غنخدم لكم غير بالفنيتات بعدا، فنيتات الاخوات. لا صافي ما عليش ماشي مشكل. اش المهم انت غتجيبيهم واخا كما كتشوفوا معايا الاخوات ال col كيتجمع من هنا عاد كيتقلب. وكيتموطا حتى كيتخيط. ها نتوما بحال هكا. شوف بحال ما هكا. نشوف هنا هادي ملي كتخيطوا normalement غتشدوها غتحلوها بحال ما هكا باش ما كتجيش واحد التعربيزه. هانتي بحال ما هكا كتحليه بحال ما هكا، تحلي تشدي ال col بحال ما هكا. شوف هنا بطبيعة الحال راه هادي ورقة ماشي توب، اما التوب بكل سهولة غيعطينا هادي الحل. ها نشوف ها ال col ديالها. شوف كيفاش جا. ها انتم شوفوا la finition من هنا كيجي مسدود مسدود. ها انت كيفاش كيجي. وهذا هو ال col ديالنا. تقدروا تنقصوا ديروا حتى 15 سنتيم باش يجي مزير كاع اكثر على البنيته على العنق ديالها، خاصة في هذا الجو ديال البرد يعني راها مناسب. المهم هذا هو ال col ديالنا. بحال هذا غيتمونطا مع هاد الجهة هادي، يعني غيجمع هاد ال col هذا. كنتمنى الدرس يكون واضح، ونتلاقاو ان شاء الله في درس اخر.